دابا ندوزو لا كوريكسيون. اول فاز هي لا كونطابيليزاسيون ديال لا سوسكريبسيون. نهار ديال لا سوسكريبسيون كان عندنا هاد لو كونط هاد ديال اكسيونير كونط دابور اون نيميرير. علاش؟ باش نديرو واحد لا ديستانكسيون ما بين لي زابور اون ناتور و لي زابور اون نيميرير. ولو كابيتال سوسيال ها هو. دونك عندنا 500,000 500,000. هذا النهار ديال لا سوسكريبسيون دي زابور. من بعد غتجي واحد لا فاز مهمه، هي لا فاز اللي غنديرو فيها لا ديستانكسيون ما بين لا بارتي دو ديت اللي هي اكزيجي ايميدياتمون و لا بارتي دو ديت اللي دون الفيرسمون اي reporté. عندنا اسوسيي كونت دابور ولا كابيتال سوسكري نون ابلي اللي هو لا بارتي نون ابلي ديال لا بارتي نون ابلي من لا ديت نون ابلي في هاد الوقت هادي. من بعد غادي يجيو لي ابلي اون فور اي ميزور افيك لي ديسيزيون ديال لا جي او. لاكسيونير ولا اسوسيي كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، يعني داك لي نون فيرسي. هاد الكونت هذا لا فالور ديالو هي 5000 فوا لو ان كار ديال لا فالور نومينال. يعني هنا لا سوسيتي عيطات لو ان كار ديال لا فالور نومينال نهار ديال لا سوسكريبسيون. اكسيونير كونت دابور اون نيميرير. هاد لاكسيونير كونت دابور اون نيميرير هو هاد لو كونت ديال الديت انيسيال. شنو درنا هنا؟ انولينا هاد لو كونت هذا باغ هاد لي دو كونت هادو. من بعد شنو درنا؟ نهار ديال لا ليبيراسيون، نهار لا ليبيراسيون لا بنك ها شنو دخلنا في لا بنك؟ دخلت لنا بعدا اون بارتي. هاد الكتابه هادي نقدر نبدلها، نقدر ندير مثلا 5000 فوا ان كار فوا 100. لا نكتبها باش تجي احسن. 5000 فوا لو ان كار فوا 100 ونزيد عليها 1000 فوا 3 كار فوا 100. علاش؟ حيت هنا هذه لا بارتي اللي هي اكزيجي اللي هي 5000، والبارتي الاخرى هي لا بارتي اللي فيرساها لاكسيونير اونتيسيبي دون مانيير سوبليمونتير. حنا قلنا له جيب لنا غير لو ان كار، هو جاب لنا 3، جاب لنا كلشي. حنا قلنا له جيب لنا 25 درهم ديال لا فالور نومينال، هو جاب لنا 100. يعني جاب 3 على 4 زايده على داكشي اللي قلنا له. دونك 1 على 4 غتليبيرا دون مانيير اوردينير، وداك 3 كار غادي نحسبوها كوم فيرسمون اونتيسيبي. ولكن شنو دخلنا في لا بنك هو لو مونطون افيكتيف، يعني هاد التوتال ديال هاد الجوج اولا التوتال ديال هاد الجوج هادو اللي بغيتو. دونك عندنا 200,000. هاد 200,000 الى ساندي في لا بارتي ابلي واحد لا بارتي نون ابلي ولكن تفيرسات، يعني غتكون سوبليمونتير. دونك نديرو actionnaire compte de capital souscrit appelé non versé هو تفيرسا انوليناه. اكسيونير اونتيسيبي، هاد اكسيونير اونتيسيبي تا هو ما كاينش في البيلون، ما كاينش بلوطو في بلون كونطابل، ولكن كنعوضوه باكسيونير كنعوضوه الكونت ديال اوتر كونت داسوسيي كريديتور. اوتر كونت داسوسيي كريديتور هو كما قلنا بحال اوتر كونت داسوسيي ديبيتور. كيلعبوا نفس الدور في جهات متقابله. مثلا هذا هو العكس ديال اوتر كونت داسوسيي ديبيتور. هذا كيماتيرياليزي ان لا سوسيتي كيسالها لاسوسيي واحد لو مونطون، ولكن هاد لانفورماسيون هادي الي فاغ. حنا بغينا واحد لانفورماسيون تكون بريسيز اللي اكسيونير فيرسمون اونتيسيبي هو هذا. دونك من بعد ما درنا لا ليبيراسيون غنديرو لي فخي ديال الكونستيتيوسيون ها هما. هنا هادوك هاد لي زيكريتور كيخصهم يطلعوا شويه هكا. لابيل ديال الدوزيام كار. بالنسبه للدوزيام كار ها هو عندنا لابيل ديال اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي، اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي، يعني اون بارتي ديال الكابيتال نون ابلي ولا ديزورمي ابلي. لا ليبيراسيون لو 18 1 2020 عندنا في لا بنك شنو دخل لا بنك دخل غير 100 او ليو ديال 125. علاش؟ حيت السيد اللي عنده 1000 اكسيون ولا بزاف ديال الناس اللي عندهم 1000 اكسيون
شني داروا؟ ما داروش ما داروش لا ليبراسيون في لابونك. علاش؟ لان هما ديجا خلصوا كاع الطوطاليتي ديال لابور ديالهم، لا سوسيتي ما كتسالهم حتى حاجه. شني داروا؟ نقصوا، خلصوا بالنقصان ديال الدات، لا دات اللي كان عندهم عند لا سوسيتي نقص، حيت هاد اسوسي كونط دابور ولا اسوسي ولا اكسيونير اونتيسيبي. الا لاحظتوا معنا في الاول فين كان في الكريدي، كان في الكريدي بشحال؟ ب75 ألف درهم، ب75 هنا. دابا ديبيتيناه ب25، غيبقى سولد كريديتور ديالو 50. يعني لي زاسوسيي ولاو كيسالو لا سوسيتي غير 50 او ليو ديال 75. وهاد الدات هذا اون فور اي ميزور مع لا ليبراسيون غادي يتسالى حتى غيولي زيرو، حتى غيولي هاد الكونط هذا زيرو فاش غتكون لا ليبراسيون توتال. علاش؟ حيت كاع لي زاكسيونير اون ليبري اي كومبري هادوك اللي جاو لي ليبراو باغ اونتيسيباسيون. لو كونط هذا كيبقى عادي وهاد لو كونط هذا كيديبيتا. المهم هذا هو ليكزيرسيس ديال لاكسيونير اونتيسيبي. المره الجايه غنشوفوا ليكزيرسيس ديال ديفايونس باش ندوزو لافيكتاسيون د ريزولتا ونسرعوا شويه من الوتيره ديال هاد لي فيديو.